الله وبركاته. هلا بلشنا بيوم الثاني، انا هلا حاليا بمدينة يوتوباري، فهو هذا اليوم الثاني. فهلا اليوم في عنا كذا خطة. هلا زاهر عمل حاله نايم بس هو فايق، في اثنين لسه من الشباب. هلا بس هيك الكل يصحصح، بدنا نطلع، بدنا نعمل كذا شغلة. هلا انا مع الشباب، الحمد يا هلا لله. والله، السلام عليكم. وعليكم السلام. في معنا علي، إيه. ومعنا ما بعرف كيف تسموه، أبي وزاهر. وزاهر. فهلا نحن متجهين لوين يا شباب؟ طبعا متجهين هلا اكبر سوق بيوتوبوري، فرجيك يا بازار، حياخذك لعالم ثاني، فخلينا نتجه له هلا لانه حيسكر. يلا الله، تفضلوا توكلنا على تفضلوا. الله. اختار وتخير، عندنا سيارتين. يا سلام. انت اختار باي واحد بدك تطلع. انا برايي تطلع باليمين احلى، لانه انا برايي تطلع عالسنة باليسار. على اليمين. هلا انت ما بتعرف اي سيارتي ما؟ بعرف صراحة، لانه بعرف سيارة أبي. كشفنا. باليسار لانه اريح. شو خلاص؟ لا لا خلاص خلاص تعالوا اطلعوا. لا والله، لا والله خلاص. شو معاذ بقرر، انت وانت وزاهر. الاربعه كلهم. معلش دقيقة. جربنا اليمين. بس دقيقة نعمل تصويت. تصويت. شو اي سيارة؟ انت لا ما انت اي سيارة؟ ما بعرف، خلص هي. هاي انت؟ انا هي كمان. رمضان تجلى. طلعنا هلا بالسيارة. طبعا يا شباب هاي السيارة سيارة متواضعة ومصروفها قليل. هون فقع الدولاب معنا. في شيء فراغ. لا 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 اخيرا هلا انا اللي عم بتصور، مو انا اللي عم صور. هي من وين جبتها هي؟ بعرفها هذا الشيخ مشهور. والله أبي جاب لي اياها انا بصراحة. الحمد لله هاي من اختياراتي هي. هلا هو في شغلات كثير بدنا نسويها بس فينا متأخرين نحن، لأنه نمنا متأخرين. طبعا هون معلومة بيوتوبوري، ما في مكان بتوقف فيه ببلاش، كل وين ما وقفت وين ما وقفت بمصاري، غالي يعني بالساعة 30 كرون تقريبا. يا جماعة الخير، يعني parkering؟ هون المخالفات park يعني star؟ بالسويد لا، لا، او بشكل عام باوروبا كثير كثير المخالفات اللي بتكسر الظهر، يعني تجيك مخالفة 600 كرون بترجعك 100 سنة لورا والله. هلا انا كان شي شهر اجتني ثلاث مخالفات parkering، وصلت شي 2800 كرون تقريبا. اوف. هون الواحد لازم ينتبه للقوانين. جد، إيه والله. ما في مزح بنوب. الله عليك، والله السوق حلو. شوف ما شاء الله. هاي بمنطقة كفيباري. زلمة انت ما بدي اوصف لكم السعادة انا بحس انه انا طلعت من أوروبا. لا يعني والله ما فيك شيء عندكم، فتحنا map جديد. يا زلمة كل شيء كنزات، يا سلام. شيء كثير بيذكرني بمرسين قسما بالله. هي هلا ال Flaschenpost هون الشغلات الأساسية هون. هذا هو السوق اذا بدكم اسمه. يا سلام. هون شو ما بدكم فيه يعني كل الشغلات. بسوريا يا زلمة. شوف. شو شوف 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 كيف بس؟ يمكن بأوربرو ما في هيك شغلات، ما في هيك شغلات. أوروبا مدينة طلاب. والحلو هون انه كل سبت وأحد يعني، كل سبت ما انه وأحد مناسبة او شيء، كل سبت وأحد. ليه؟ شسوارات، ماكينات حلاقة. هون في خياط. بتعرف قديش ضليت بأوروبا عم دور على خياط؟ إيه؟ يا زلمة ضليت تقريبا اسبوع لا. لحتى لقيت. ما إيه في؟ والله. لا لقيت اخر شيء بس كثير. هلا هون كل زاوية وزاوية في واحد الخياط. مثل هاي الموبايلات. عبايات كمان على ذكر الخياط. شو هاد؟ شوف. ما شاء الله. شوفوا نازل نازل فرم. اوه ليك والله عن جد اغراض حلوة. بدك تطلع بالفيديو؟ معروف، معروف. أهلين. قسما بالله العرب اجتماعيين. ايه تفرح يا زلمة. شيء غير عن السويد كلها غير. شوف اي والله عن جد اكتبوا لنا بالتعليقات. ما كنت اللي ازرع، كنت لا لا كنت احط قطن بسوريا، عرفتها؟ ولك انا زارع مزارع كنت اعمل منها هاي. شوف لي السعر، بدنا نقارنها هاي بالليدل. اي والله، اي والله. شو بالليدل؟ هلا هون 60. اللي بيعرف يكتب لنا والله. هيك ملابس. تشكيلة. شوف هذا القميص بتلبسه؟ ايه. يعني شو مميزاته هذا؟ هذا ميزاته قطن حرير. ايه تجيك اكزيما وبتجيك الامراض كلها. بالضبط. هذا بتلبسه ما بتطلع فيه، بتقعد بالبيت بس. كفر سيارات هي ما عم بفهم. لا عن جد كفر سيارات ما عم بفهم. مخي هون خلص. هاي علم الثورة وعلم كذا. سلام سوريا الحرة. طبعا سوريا حرة. جينا على الطرف الثاني من القسم السوق. الثاني هذا منه. اسم القناة. انا بطلع له. كمل. كمل انا؟ تمام. يا بسم الله. هذا تيك توك ولا؟ لا يوتيوب، يوتيوب. عم تسمعونا؟ ايه يوتيوب. شكرا شكرا حبيبي. تفضل. ايه والله صور. عليكم السلام. في بالسويدي، في شو هي زاي؟ هي النرويج. نرويج، دنمارك. 77 languages we have. 77 ما شاء الله، 77 لغة. We have a mosque, beautiful mosque in Denmark. In Denmark, mosque in Oslo. And Germany, we have to make 100 mosques. We have 83 mosques in Germany. All Africa, we have school, we have hospital. Have you been doing this? Here I am doing more than 35 years. This is our first mosque in Sweden. We have built this before. Which country you came from, brother? Syria. Syria, mashallah. Then you take this. If you have a question, they will answer you. So last I say, please try to we unite the Muslims. I Thank you. جزاك الله خير. ماوس. أنا والله هيك بدي كاميرا فيديو كيف ما كان، هيك مشي حالي فيه. طبعا بدي ماوس. بدك تشتري mouse gaming؟ شو رايكم بهالماوس؟ انصحنا بوحده. برأيي. نجيبها، شو رايك؟ خلص جيبها، بس على ما يجيبها اذا بتضوي. لا لا، يمين يسار، نزوع نزوع. زوع. جيب وحده نزوع، ما بدي. انتهى ال deal يا شباب. ايه انتهى ال deal خلص. فقسنا وخلص. كيسي كلوزي. محل شغلات اثرية من ايه، ما شاء الله. يعني من زمان زمان. ما شاء الله. هو لك ليك في دينار عراقي شفته؟ في كل شيء، ايه في كل شيء. ليك. احكي لنا شوي عن محلك. والله اشياء كثيرة والشرايين قلال، قول للواحد 100 كرون يقول لك ب10 ما يصير، وهكذا. سبحان الله. شو لك بهذا المجال عمي؟ انا دكتور مهندس. دكتور مهندس. ايه ما شاء الله. يعني خريج موسكو، استاذ جامعه. جينا على السويد قلنا جنه، طلعنا صرنا بقالين، بقال يعني نشتغل بال سبحان الله. الاغراض من وين بتجيبهم انت؟ والله عم بشتريهم من ال second hand ومن هال بتجمعهم؟ بتجمعهم، ما شاء الله. حسوا انا فن، بس ما كثير الناس بتقدره، صح ايه كلامك؟ طبعا. يعني 25 دينار اصلية؟ ايه. ما شاء الله. ايه شفتها والله كثير حلوه. ايه. الله يعطيك العافيه. تلفزيون ولا؟ إيه لا، يوتيوب. يوتيوب، okay. بالضبط، ايه والله. شكرا كثير عمي على وقتك و سلامة، الله معك. سعيدين بشوفتك. بس هيك يا زلمه، هذا البط تحسه كانه اصلي. انو؟ هذا البط تحسه اصلي يعني، ما كان مو كانه تبع شغل. ايه ايه والله. الشتاء هذا تروح تشتغل وتتكشف. بالضبط. بنطلون الشغل اللي عندي كحلي، لو اسود كنت جبته. لا هذا بنطلون، بوت شتاء. بنطلون، هذا بنطلون يا شباب. هذا البنطلون طبعا. هذا تلبسه هيك. بالضبط. اكو احذية كلها اجنبية اصلية. اصليات. قماصل، يعني اي شيء واحد يريد يشتري، بدل ما يشتري double بالسعر برا، هنا يشتري بنص السعر. جداد يعني تقريبا. وفي عندنا جداد، بس اكثريتهم يعني هيك وهيك. بضاعة نظيفة ما شاء الله. ايه ايه ايه، يعني ياهو اللي يجي يعني هم اختاروا احسن، انا ما اختاريت، الادارة اختاروا احسن محل بالسوق كله. ضلك تشتغل بهالمجال؟ انا اساسا من بلدي بالعراق. من العراق، اساسا هاي شغلتي كان ابا عن جد، يعني احنا تجار بالجملة ومفرد. إيه. فكرة انه نشغل سبت واحد. الله يرزقكم يا رب. تسلم، بارك الله فيك. والله اشياء حلوة، اشياء مرتبه. إيه، يا اللي يجي هو يتعجب يقول ما يعني شغلاتكم اللي عندكم يعني مو طبيعي، عبالكم محلات البر. وبالفعل هي كل اللي يعني يا اللي يجي يتعجب يعني. إيه. اذا اوروبيين او حتى جماعتنا العرب والمسلمين. هلا نحن متجهين على سوق اسمه نورستان. هو هذا اكبر سوق بيوتوبوري كلياته. يا سلام. فيه اواعي، ثياب، ماركات، كل شيء كل شيء. هلا بتشوفوا بالفيديو. فتنا تاخرت. شوف شوف حنقلب، شوف شوفوا كيف حنقلب. لا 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 لا. طبعا عندي الدواليب مطعوجة. طبعا الله وكيلكم يا شباب، هذا المكان كل اسبوع بنموت فيه مرتين ثلاثة. كل اسبوع الكبير. هيك هيك السكوتر، ليك هيك هيك ليك، شو التشحيش؟ طب مو لانه معنا كاميرا يعني تقتلونا. شوف الملعب، شوف الملعب، شوف السلام. هذا القديم فريق يوتوبوري هو الفريق الوحيد اللي فاز ببطولة أوروبية، فاز فيها مرتين ب Europa League. ما شاء الله. يوتوبوري تينغسريد، الله أكبر. اخ هون هون هذا الاولمبي الجديد. هذا الاولمبي الجديد. يا سلام. هذا ملعبهم شو اسمه هون. احزر مين لعب هون؟ مين؟ اتلتيكو مدريد. عم تمزح؟ والله العظيم. wow. يوفنتوس الصيف الماضي. يوفنتوس واتلتيكو. اوه شو المبنى هذا؟ التذكرة. هذا اطول بناية يمكن. والله ما شفتها، هاي الكارلا تورنت اسمها. هذا كارلا تورنت، هو اطول برج باوروبا كلها. باوروبا او بالسويد، ماني متاكد من المعلومة. ايه لا تاخذوا. لا لا، هذا اطول برج او بناية بالدول الاسكندنافية. yep والله انا هذا قصدي. شو مصدرك عليه؟ او اسكندنافيه. اوروبا مثل الدول الاسكندنافية. إيه؟ يعني طبعا اوروبا كلها دول اسكندنافيه. لا ما انا انا بقول له ايه، انا عايز بسمع. انا مش امشي لانه مش الشام، لانه مش الشام، لانه مش الشام. اسكندنافيه اوروبا كله. لا هون كان في سجن هون. اوف اوف. او لسه يمكن موجود. معلومة سريعة، انا كنت عايش مع واحد ايراني، تمام، اني بوندي، تمام، وكان مسجون هون بالثمانينات. عم تمزح؟ والله العظيم هو حكى لي. اكبر مهرب باوروبا ما لا هاي طول. لك اكبر مهرب باوروبا مو هو ولا صاحبه؟ ما بعرف. هي علي فيك تحكي انت من وين؟ من حمص؟ اها ليش؟ شو في؟ والله بس لانه يعرف يتعنصر عليك. لا لا والله، لا والله، بس عندي قرايبين مشان يتمارس، لانه عندي قرايبين متابعين حمصيين وعندي قرايبين حمصيين. طيب. فهيك مشان يعرفوا. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، أنا من حمص، من الإنشاءات. ما شاء الله. إنشاءات مدري بابا عمر، ما بعرف. قديش كان عمرك لما طلعت من سوريا أو من حمص يعني؟ طلعت يمكن عمري ممكن 4-5 سنين. 4-5 سنين؟ ايه صغير كثير يعني كنت. ما شاء الله. ايه لأنه مواليد السعودية أنا. السعودية. ايه مواليد السعودية. ما شاء الله، تحية لأهل السعودية طبعا. ايه والله تحية لأهل السعودية، أهلنا وحبايبنا. ايه والله. ايه من وين؟ أيوة. من وين الشام؟ من وين الشام؟ من الشام، من منطقة اسمها أبو رمانة. أبو رمانة. طبعاً. علوي. إنه كافر. إيه، أنت زلمة من وين؟ من جوبا. وأنا من الميدان. هلا نحن اجينا على هذا المول، هذا المول موجود بيتبوري. شو اسمه شباب؟ نوردستان. نوردستان، تمام. مثل عم تشوفوا هون في قدامنا أول شغلة لقيناها ملفتة للأنظار اللي هي هي مشان حقوق الحيوان وهيك. Alltså du ser... Sättet som vi ser här, det är jättesorgligt. Jag visste inte att det är så. Nej, för det är väl visa. Det är egentligen standardrutiner för mjölk, kött, ägg, industrierna. Inget unikt, utan detta är det som sker på de här industrierna. Jag tycker att man ska respektera djur. Ja, jo, jo, jag tycker det. Ja, ja, ja. 100 procent. Är detta att respektera djur? Nej. Nej, det är... Precis. هلا اقوى تحدي لشو اسمه القلق الاجتماعي. يعني يا متابعين قارنوا لي هي المدينه بالمدينه اللي انا بصور لكم فيها. طبعا كميه العجقه اللي هون، لأنه طبيعي. الجو مو طبيعي، الجو هون بالسويد قليل ليصير حلو، اليوم صاير كثير حلو، هيك العالم عجقه بشكل مو طبيعي يعني. الشاطرين يقعدوا يقولوا لك. هلا ليش ما ناقشت انت زلمه؟ لك والله انا بدي ناقشه، بس إيه؟ بس شفته حيبكي، فهمت صح، إيه، شلون؟ قلت خلاص ما حيبكي. حل عني. صح صح. والله العظيم حيبكي، حيبكي. عن جد عن جد كان حيبكي. عشان تكونوا بالصورة، الشباب قاعدين عم يناقشوا الشخص اللي صورت لكم اياه هنيك تبع حقوق الحيوان. الفكرة وين؟ إيه؟ انه شو اسمه، اذا ما مات عدد معين بالسنة من الحيوانات، صح، رح يتكاثروا، بيصير collapse بال ecosystem تبعنا، رح تخبص الدنيا يعني. هون طبلة من جاكي شان، استغفر الله. التنوع الثقافي، التنوع الثقافي random كثير يعني. شفت هنيك في guitarist عم يطبل. اي والله تنوع مو طبيعي. بس بيوتوبوري حصريا، بس بالضبط، بس بيوتوبوري. يوتيوب يوتيوب. Säg någonting. Säg, säg någonting, säg. فلها فلها. Tack så mycket, tack så mycket bra. بس ما بعرف هذا اللون كلهم يعني. كله هذا جماعة التوم فورد. فيك تشيلها هي وتبخ دغري سلك. مو فايت متحف عادي. ما في خاصية نشممهم بالكاميرا؟ ياسمين، ريحة ياسمين. يا سلام. لا والله شم. تجنن. ياسمين هاي، هي بظن نسائية هاي. نفسي أعرف كيف فوتوا السيارة على المول. الباب. قول والله. يا سلام. من الباب يعني. من الباب. الجواب السهل. اسمها زيكر. ايه، شو المميز فيها إذا هيك بتعرف؟ هلا هي طبعا سيارة صينية، شركة ما كثير معروفة. ايه. جديدة طبيعي يعني. ايه. وكهرباء. هي اهم شيء انه كهرباء. هون مواصفاتها كلياتهم. ايه. 544 حصان. تمام. بطاريتها 100 كيلو وات بالساعة. تمام. ايه، فبتمشيها مسافة بعيدة، فهمت علي شلون؟ مثلا 600 كيلو بالشحنة، 700 مثلا حسب. بس هي كشكل كثير مميز بالشارع. صح، فنفتح بس هيك مثل سيارتي سكودا، شو بك؟ ايه مثل سيارته. طبعا تجربة جدا استثنائية. إذا بكبس بنزين بصير شيء ولا لا ما بصير هيك، شايف؟ شو شو؟ والله الصراحة شغل أغنياء، بس هون حطوا لي نجوم خلص صرت. تفضل تفضل. ايه 30 دولار. تمام يلا يلا تفضل تفضل. لوين وين بدك اخذه؟ على بابا عمر. يلا يلا بسم الله. ما شاء الله السيارة إلك هاي؟ ايه السيارة هي إلي، هي اشتريتها شو اسمه يعني اعطاني اياها ابي بعيد ميلادي 19. والله. ايه والله، فحبيت هيك اشتغل فيها تاكسي، قلت لحالي يعني. طبعا نصابين. ايه والله. والله حبيبي، انت عندك سيارة كمان ولا لا؟ هي هاي سيارتي انا كمان. كيف هاي سيارتي يا زلمة؟ شو؟ انا مين صف لي هون اصلا؟ ليك هذا ال main character زاهر. انا اشتريت له اياها بعيد ميلاده، بس ابوه قال لي يعني حرام خليني انا اعطيه اياها. بالضبط، منظر احلى يعني، فقلت له مو مشكلة. هي السيارة يعني كارثة الصراحة مريحة. اي والله عن جد مريحة، اي والله عن جد مريحة. تقريبا مليون دولار. حلوة. والله صعب هذا، حلو حلو ترى. بالجامعة صفة برا الجامعة، بتعرف شو عاملين لي؟ والله. والله العظيم شايلينها هيك، لافين القفل حوالينا وشايلينها مثل ما هي. أوف أوف. عند الشرطة عملت بلاغ، قالوا لي حط الموديل وكل شيء نحن بنتكفل لك. من امتى الحكي؟ من 6 اشهر. لا تحكوا، لا توثقوا بالشرطة، الشرطة لا توثقوا فيه. هذا الكرت هذا مو اقوى كرت صح؟ اقوى كرت 4090 ولا لا؟ صرنا بال 5000 مو؟ 5000. متاخر انا في 5090 Ti ما في. لسه ما نزل. طبعا هي الكروت حقها كلاوي صح؟ ايه انا شفته والله على الفيسبوك، شفته 22000 و44000. سعر السيارة، السيارتين كمان. هلا نحن صرنا بالطابق الثاني من المول، عم يقول انه في هون مثل مكان VR يعني. بسم الله بسم الله، تفضل تفضل تفضل. يا سلام، اوه ليك. والله حلو. والله زمان عن فورتنايت، كنت تلعبها انت شيء ابي؟ والله اسطورية. اوه شو هذا الجهاز؟ ننزل game؟ يلا بننزل. والله ليش لا؟ مين يفوت معي؟ مين لعيب؟ انت شكلك لعيب. والله ما زيادة. شغل حمص وهيك. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بسم الله، جاهزين يا شباب؟ بالله روح يا معاذ. ايه ايه يا زلمة. غدر غدر الوضع. السيخ المفتوح. العب العب. طيب الشلف. لاعب هيك. لك سلخ سلخ لك شاورما. حطت ايدي على السيارة. يا زلمة انتم ما عم تركزوا. انزل حارس، انزل حارس. انزل حارس، يلا يلا. فزنا نحن، نحن فزنا نحن خلص. يا سلام عليك يا وحش. سلخ سلخ لك سلخ لك، يا عيني عليك، لك هيك لك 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 تيكي تاكا برشلونة. نرجع لكم بعدين. طبعا نحن رجعنا على البيت، جبنا 2 بيتزايات عائليات، في لسه كرتونة هون بس مو واضحة كبيرة. هي اسمها كباب بيتزا، اللي ما بيعرفها كثير مشهورة هون. والله احترنا نحن، كنا نطبخ، كنا نروح صح اليمن. صح. فاخترنا الخيار الاسهل الا وهو البيتزا. بالضبط. البيتزا. سمي بالله. سمي بالله. شوف شوف شوف. شوفها قد ايدي هيك ليك. ليك ليك ليك، ما شاء الله ما شاء الله. يلا بسم الله، هلا بدنا نفطر. اخي مضر يا شباب لهي. بالضبط، ديروا بالكم. الحمد لله على النعمة. في ناس ما ملاقي. لا مو في ناس مو ملاقي. بتشمل. في ناس. والله هذا تعلق بعد ساعة واحدة. شو بيصير بعد ساعة؟ زنيخ سردين حلو bro. صح، انا شخصيتي من النوع اللي بضحك، يعني بضحك تقريبا حتى زنكت شوي بايخة ف والله انا كنت والله بضحك، والله بضحك. زفت. امان. زفت. وليا كسر الخواطر. عجن الخواطر، طعجن هيك. انا من النوع اللي بضحك على اي شيء او نكتة بايخة، بس علي ما اضحك. خاطرك هيك. يخرب بيتك، كيفك هيك معه؟ ولك شنو هاي؟ يا محمد، اول مرة حد بيقول لي. استنى استنى شوي، انا قصة بدون ما يحس. انا قسما بالله ما فكرت بالشيء اللي قلته، بس هيك قلت شيء. تذكرت كلامه اللي قال يعجبني الفضائي مدري شو. هلا ضحك عليه. هلا استوعب، هلا وصلته. باكي تبعيته توصل بعدين. بزحكم بداويكم. الواحد لما يشبع، الواحد لما يشبع. وضع صار عم يخرج خي... وضع صار عم يخرج. ما بعرف احكي. نرجع لكم بعدين، انه الوضع خارج السيطرة. احنا هلا صرنا بالنهاية اليوم الثاني في يوتيوبري او عند الشباب. حبيت هيك بس اعطيكم حديث على السريع. ان شاء الله بنشوفكم باليوم الثالث. اليوم الثالث حيكون اليوم الاخير اللي هون. بنشوفكم بكره ان شاء الله. ترقبوا، حتكون في شغلات حلوة وجميلة. يلا بنشوفكم.